عشان ما تغلطش غلطتي تعالى اقولك على نصيحة مهمة جدا لو حابب تشتري ميكانيكال كيبورد. اول حاجة لازم تسأل نفسك انت هتستخدم الكيبورد دي في ايه، لان ده اللي هيحدد نوع وحجم الكيبورد المناسبة ليك. لانك لو هتستخدمه في الالعاب فال40 او ال60 او ال75% هيكون مناسب ليك، اما لو انت ستريمر فهتحتاج تاخد سويتشات سايلنت او من غير صوت خالص، وده عشان صوت السويتشات ما يغطيش على صوتك في الميكروفون وانت بتسجل. اما لو هتستخدمه في الشغل فالافضل انك تاخد كيبورد بحجم 100%، لان النمباد هتكون مفيدة جدا بالنسبة لك وهتسهل عليك حاجات كتير. دي ايبو ميكر جالاكسي 100 احسن وايرلس ميكانيكال كيبورد بحجم 100%. جسم الكيبورد مصنوع من الالومنيوم وتقيله جدا، تقدر توصلها على اي جهاز وايرلس او وايرد او بلوتوث، غير كمان الار جي بي الباك لايت اللي تقدر تتحكم فيه او تفصله زي ما انت عايز. اشتريت الكيبورد دي من علي اكسبريس، فلو حبيت تشتريها هسيب لك الرابط وكود الخصم في اول تعليق.